شوفوا هاد جديد، هاي قيد الانشاء جديد ما بعرفه انا، وهي يني شهير، وهي انيجول، وهون كوملو جهيصار وكرا جهيصار. اي حدا حابب يمثل بمسلسل عثمان او مسلسلات تركية راح اعمل فيديوهات قريبا عن هذا الموضوع. السلام عليكم اصدقائي، كيفكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله تمام. انا محمد وهي قناتي على اليوتيوب. بهذا الفيديو راح فرجيكم كيف تروحوا مكان تصوير مسلسل عثمان. طبعا انا عملت vlog عن مسلسل عثمان الجزء الاول، راح انشر الجزء الثاني قريبا كمان. فيكم تشوفوا الجزء الاول باول تعليق او حتى بالوصف. فيكم تشوفوا كمان فيديوهات ثانية بقناتي. رحت على مكان تصوير ألب ارسلان، كان فيديو كتير حلو. ال vlog الماضي بعد التعب الشديد اللي تعبته وفرجيتكم اياه بال vlog جاب 3300 مشاهدة بس، رغم اني تعبت بالفيديو كتير يا جماعة. الموضوع كتير معقد صعب. اكثر مساحة شفتها في حياتي فاضية هي الغلاء. انا هلا هيك بدي امشي، في شخص عند البوابة ما فوتني، طلعت جبل وهلا لازم انزله كمان، جرحت ايدي. ورحت طلعت على عدد اللايكات اللي اجوا، هن 55 like بس. مصدوم كتير بسبب التعب اللي قدمته بهذا الفيديو حرفيا. رح تقولوا لي طب يا محمد بركي الناس ما حبوا الفيديو. بقلكن كيف ما حبوا الفيديو وشافوا اكثر من 3/4 الفيديو؟ لو انه هال 3000 شخص كل واحد عمل like للفيديو كان ممكن اليوتيوب ياخذ الفيديو ويبعته لناس اكثر، والناس الاكثر تفاعلت مع الفيديو الحلو كتير ورجع كمان بعته لاكثر، وهيك كان طلع الفيديو viral وشافوه كل الناس. طبعا انا زعلت شوي بس معلش، لساتني بحبكم. بتمنى تعوضوني بهذا الفيديو او الفيديو الثاني، الجزء الثاني من مسلسل عثمان، vlog مسلسل عثمان راح انشره قريبا جدا وراح يكون كتير حلو. الجزء الاولاني نشرت عن القلاع ومنطقة سقوط والقلاع اللي احتلها عثمان. الجزء الثاني راح اصور القبيلة اللي كان فيها عثمان، واصور قلعة انيجول من جوا ومن برا، واصور لكم اشياء لاول مرة راح تشوفوها باليوتيوب حرفيا. هي صار ثاني مرة بقول حرفيا. طيب خلينا نبلش بال vlog. ال vlog قصير كتير، مدته 5 6 7 دقايق بكتير. طلبتوا مني بتعليقات الفيديو الماضي انه اصوركم كيف رحت لمكان تصوير مسلسل عثمان وكيف دخلت لجوا وصورت الاماكن. بتفتح اي تطبيق خرائط جوجل وبتتبع الخطوات اللي رح اقول لك اياها بالضبط. طبعا انا ما فيني اخذك بايدي لهنيك، ولكن بقدر بدلك على الموقع، تقدر تروح على ذاك المكان حتى لو كنت بالفضاء. اول شي خلينا نروح على تركيا، وبالتحديد اسطنبول، لاني مكان التصوير بيكون باسطنبول. بتفتح اي مكان فيه بحث بخرائط جوجل وبتكتب الكلام اللي رح اقول لك عليه. تروح على مربع البحث وبتكتب ريفا اسطنبول. بعد ما تكتب ريفا اسطنبول في المكان رح يطلع لك هذا المكان. احفظوا هي الجملة مباشرة او احفظوا هذا الموقع بعيونكم. طبعا حدا حيسالني كيف رح نطلع بالمترو او بالقطار او بالسيارة. صديقي اطلع بالطريقة اللي انت بتلاقيها مناسبة. اكتب هذا الشيء بخرائط جوجل بجوالك وهو رح يعطيك الاتجاهات وراح يقول لك كيف تطلع بالمترو او بالسيارة او حتى بالبسكليتة او حتى مشي. هو حيعطيك الطريقة، يعني حيعطيك اسماء الباصات واسماء كيف تروح من اي مكان. يعني انا تحديدا طلعت من منطقة باسطنبول اسمها ييني كابي، ومن هنيك اخذت تقريبا 3 مترويات وبعدين اخذت باص صغير لحتى وصلت لريفا. وحاليا انا رح اقول لكم المكان بالتفصيل. انا لما جيت على هذا المكان وصلت لقلب الضيعة اللي اسمها ريفا، وما بعرف وين مكان التصوير ابدا، بس بعرف انه هو بمنطقة بيكوز ومنطقة ريفا، هذا اللي بعرفه، ما بعرف وين بالتفصيل يعني. طبعا جيت انزل من السيارة، سألت صاحب السيارة وين مكان تصوير موقع عثمان، قال لي سابقا لو قايل لي نحن عدينا من هذا الطريق، وصلنا لهون، قال لي لو قايل لي كنت نزلتك قبل. طبعا مكان التصوير رجع اخذني طبعا مرة تانية ونزلني هون. فمثل ما قلت لكم انا نزلني الزلمة هون، تقريبا عند هذا المكان، وقال لي مكان التصوير جوا. حطيت الملاعب هون على ايدي اليسار، وفي كمان هون بوابه، في زلمة سالته. طبعا يا جماعة اسهل شغله ممكن تعملوها انه توصلوا هذا المكان او منطقة ريفا. انا حاولت ادخل ما قدرت، فرجعت مشي لحد هي النقطة تقريبا، وبعدين عم بقص الفيديو كتير لانه برنامج التصوير وبرنامج ال Google Earth عم بيعلكوا مع بعضهم، فما عم بقدر بصور براحة. فالمهم انه نزلت انا ايوه هون تقريبا، وبعدين رحت كملت مشي لحد مكان تصوير مسلسل عثمان. هذا هو المكان، قلب الغابة، ورايح على الموقع. الموضوع كتير معقد صعب. اكثر مساحة شفتها في حياتي فاضية هي الغلاء. انا هلا هيك بدي امشي، في شخص عند البوابة ما فوتني، طلعت جبل وهلا لازم انزله كمان. يعني قطعت بين الجبال من هاي المنطقة لهي المنطقة تقريبا 1100 متر. قبل ما اوصل انا هيك، وصلت لهذا الطريق الترابي تقريبا. طبعا انا شفت مكان العملات وهيك، هون تقريبا اخذتهم ساعة وشوي عم بمشي بالغابة. وهي العملات ايش مكتوب عليها؟ والله ما بعرف. وضليت ماشي، وقبل ما اوصل على التقاطع حكيت لكم بقلب الفيديو في تقاطع لقدام. القبيلة المفروض ان هي هون على يمين على يساري، عرفتوا كيف؟ وفي طريق هيك، وفي هنيك تقاطع، وفي 4 طرق تقاطع. قررت اني ادخل من هون، ايوه، ودخلت ايوه من هون، وشفت هذا هو مكان التصوير. كنت مفكر انه القبيلة هون، بس القبيلة حرفيا هون قبيلة عثمان. انا كل فكري كنت جاي على القبيلة، ولا طلع جاي على سهوت، لسه على احلى واحلى. وهون مهاجع الممثلين، وهون كمان مهاجع الممثلين، هون مهاجع الكومبارس. شوفوا هاد جديد، هاي قيد الانشاء جديد ما بعرفه انا، وهي يني شهير، وهي انيجول، وهون كوملو جهيصار وكرجة حصار، وهاد كان هون يمثلوا بربرسلار. وهي هي القبيلة. أي حدا حابب يمثل بمسلسل عثمان أو مسلسلات تركية، راح أعمل فيديوهات قريبا عن هذا الموضوع. لهون خلص الفيديو، شكرا انكم تابعتوا الفيديو كامل وحطيتوا like واشتركتوا في القناة وعملتوا أي شيء بيفيد القناة. شكرا لكم وسلام.